كلشي مشى وقصد الدبلومات. دابا راه في المغرب بنادم عنده ماستر كيدوز interview تيبروبوزيو عليه 3000 4000 درهم في الشهر. بحال دابا le fait ديال انا كيفاش انا تعلمت l'anglais، عاد باش تخلص عليه الضريبه. اه، هذاك حماق خور. وعاد باش فاش كيبدا يترونسبورتا لك، بحال قلتي من كازا يمشي لك لبجعد ولا يمشي لك لكلميم، وكتولي كتفهم ال investment ديال الفلوس فين كتلاح. فالسؤال التالي وهو: ما ندمتيش انك جيتي؟ فيه العائله، فيه الاصدقاء، تما فين كبرنا، تما فين. وين الواحد ماشي تيهضر هكا كره. واش ابو عبد الله؟ هنا اخي. نهار كبير هذا. الله يحفظك. كي غادي مع رمضان؟ ça va ça va، الحمد لله، لا لا يخطيك. كي داير الاجواء؟ ça va، ها احنا. امريكا. امريكا شيكا بيكا. شنو هو اسيدي، شنو هو الشيء الذي تشتاق اليه من l'expérience ديالك الرمضانية في المغرب مقارنة مع l'expérience الرمضانية في امريكان؟ صراحة l'ambiance ديال الحومه، الناس، داك الجو قبل الاذان، المغرب، جريت تفشل تفطر، الوالدة حاطه الفطور، العائله، هذه هي الحاجة الوحيدة اللي تشتاق على امريكان. بينما امريكان عاوتاني لا مجال للمقارنه. وياه، شي بعض الخطرات الواحد كيقدر ياخذ شي حوايج اللي تيكونوا بساط، اللي ما تيلاحظهمش الواحد، تياخذهم. تعرفش قيمتهم. yeah exactly، ما تعرفش القيمة ديالهم، فهمتي؟ They can get overlooked. بحال في ديال في وقت المغرب، الا كنتي كاع زربين وغادي خارج حيت شي واحد معيط ليك، كتلقى الدنيا خاويه، فهمتي؟ ولا ديك الترمضينه اللي كتكون واحد عرفتي ساعة الا ربع قبل المغرب. السوق ديال الكيلوات. oui، الترمضينه ديال السوق، الكيلوات والطاكسيات خصك طايف معاهم باش تدوز، والبلباله في السوق، وكتوصل ال pâtisserie ما تلقاش فيه الخبز، ومول الليمون كتلقى عليه الصف. tournoi ديال الكره. tournoi ديال الكره. في المغرب دابا راه قال لك ولاو tournoi ديال ال boxe. كاع. اه، ناضين، ولاني باين هاد اللعيبة غادي تجيب الصداع هادشي. ضروري غادي تجبد الصداع. هادي. وضروري. حنايا كنا تنلعبوا ال bille، كنا تنلعبوا الطرومبيه، كان تيجي رمضان بواحد الجو زوين. وكان كلشي تيمشي للجامع، كلشي تيصلي. دابا هذا هو هذه هي الحاجة اللي ما كايناش هنايا، هذاك ال vibes الرمضاني ما كاينش هنايا. كتحس برمضان ما عندوش الاقامة ديالو. bien sûr صاحبي، رمضان ما عندوش الاقامة ديالو. عرفتي الاقامة ديال رمضان منين كتبدا؟ الاقامة ديال رمضان كتبدا من النفار كيبدا يصوني مع 3 الصباح. المدفع. لا صاحبي، النفار ديال السحور. اه، داك النفار. طيب. تيقى غادي. عرفتو. نوض تسحر. حتى المدفع، حتى حنا كان المدفع ديال عندنا. المغرب. لا. كان المدفع ديال الفجر وكان المدفع ديال قبل المغرب، تيضرب المدفع. وياه. المغرب كان فيها اجواء زوينه، سبحان الله. المغرب وقبل من رمضان اصلا، انت باش حنا كنا كنعرفوه في الدرب اللي كنت كنسكن فيه، كنا كنعرفوه ورش رمضان الغد ليه كانت الزواكه. شنو هي الزواكه؟ حنا ما كانش عندنا. الزواكه كان بوق كان وقيله ديال الجماعة اللي كانت حدانا، وكتطلق بحال شي ديك الصفاره ديال الاسرافيل. يعلم، تيبقى يعلم زعما. ديك راه الصفاره غدا ديال رمضان. الاسرافيل ديال صافي كلشي غيموت. راه غدا رمضان. طيط، غدا رمضان. ديك البوق بحال ديال، فهمتيني، كنتي في حلب ولا شي حاجه، راه هبط شي صاروخ. زوين زوين الجو. ولكن رمضان. زوينه. زوين زوين، حلاوته، سبحان الله. وين الرزق تعيط عليك الرزق تتهاب. دابا تنشوفوا حنا المغرب في ال côté زوينة ديالو، ال côté اللي في الاخرى راه الواحد خصو يشوف مستقبله، تيجري على مستقبله، تيشوف شنو غيتزاد، شنو غيبقى. وياه صاحبي. انت راك عارف، انت راه هنا راه اكثر من 17 عام. تقديم هنا، انت راه les anciens. les anciens combattants، les anciens. انت combattants. راه بديتي مع المكحله هنايا، قديم، تعرف، donc تعرف. حنا قدام، وكاين اللي قدم منا، كاين اللي كنت ديك المرة كنت دويت مع واحد الناس اللي عاشوا اكثر من النص ديال حياتهم في الغربة مقارنة مع الحياة في المغرب. وواحد الناس خدامين معايا، bizarre قصتهم، واحد الناس خدامين معايا اللي قال لك جاو الميريكان، دخلوا الميريكان à l'âge ديال 18 عام، ودابا حاليا عندهم شي كدا و60 عام. Ce qui fait شنو نقولوا واحد deux tiers ديال الحياة حاليا عايشين في ميريكان ما عاشوهاش في بلادهم. مع العلم انهم باقي كاع ما تعلموا اللغة الانجليزيه، باقيين كيدويو. واه. هذا هو المشكل دابا. لا، ولكن دابا هاد الناس هادو علاش ما تعلموش اللغه؟ عرفت، انا هذا السؤال بحد ذاته صعيب الواحد يجاوب عليه. انا تنشوف من التجربة الذاتية ديالي، الا بغيتي تتعلم l'anglais كلغة خاصك تعيش style de vie ديال الناس ديال هنا، يعني ما غاديش تبقى جالس تتقلب على العرب باش تحس براسك بانك انت راه داخل واحد ال community ومتفاهم معاهم. خاصك تخرج، تصاحب مع ناس هنايا، تهضر معاهم، تحاول تهضر، ما تعرفش واخا تغلط. هما واحد الحاجة فيهم هنا زوينة ديال واخا بانك تتغلط ما تيحسوكش بانك راك ضعيف، بالعكس تيقول لك نتايا راه déjà جاي وعندك واحد ال background ديال واحد اللغة الام، يعني هذه غير لغة دخيله. À travers انا منين غادي نقول لك انا l'expérience ديالي هي expérience تعاشت من l'expérience ديال الناس اخرين. بطبيعة الحال l'expérience ما عايشهاش انا شخصيا. donc فحال فاش كندوي مع الدراري صحابي، يعني عندي شي دراري صحابي الله يذكرهم بخير ومبروك رمضان عليكم، لا للدراري صحابي اللي غيتفرجوا في هذا الشيء ولا للناس اللي كيتفرجوا في هذا الشيء. مبروك على كل. donc تيقول لك باللي كاينين شي بلدان اللي كتمشي لهم، بحال الا مشيتي لبلدان في اوروبا كاينين المغاربة اللي à part المغاربه، ولكن كاينين ناس تي expérimenter يو العنصريه، فهمتي؟ حيتاش كتحس براسك باللي انك تضيف في هذيك البلاد. صراحة هذه القضية هذه نادرة هنا في هذه البلاد اللي هي الميريكان. ما عمري حسيت بها صراحه. هنا تقدر بعض الاحيان تقدر تحس بالعنصريه، ولكن الا كانت عنصرية انفراديه، حيتاش واش انا ما عمرني حسيت بالعنصريه هنا؟ لا، هنا غادي نكذب عليك ونقول لك لا انني ما عمرني حسيت بها. انا حسيت بها، ولاني بحال دابا الا قلتي لي انايا شنو هو الحل ديال العنصريه، غادي نقول لك انايا هو تكون مثقف. اه، تتبان زايد عليهم. ما هي à part غير من غير زايد عليهم، ولكن تحترموك بزز منهم. الدفعة ديال شي واحد عنصري وهو انه هو مكلخ، ما قدرش يتقبل le fait ديال انه هو اصلا من الاصل ديالو هو راه تا هو vagabond، هو راه تا هو ناض و gypsy في واحد الوقت. الا ماشي هو اللي ناض وكان من الرحاله، راه شي واحد في les ancêtres ديالو شي واحد تحرك مشى لشي قنت. لا، واني واحد الحاجة انت فيك تتعجبني الصراحه، اللي هي l'anglais ديالك زويونه، زعما تتحس بها بحال شي واحد نيت هنا، تزاد هنا قرا هنا، واللغة ديالك زويونه. عليها انا بغيت نسولك تعطي النصائح، بحال دابا في هذه الحالة تعطي النصائح للشباب اللي يلاه جايين هنا الميريكان، عنده 1 an، 2 ans، 3 ans، تعطيه شي نصائح اللي يقدر improver اللغة ديالو، لان هاد القضية وحلت فيها حتى انا صراحة باش جيت هنا. اشوف شي بعدا، هاد القضية ديال انك توحل فيها راه كيف وحل فيها وكيف نصحتك عليها انا شحال هادي وما درتيش انت بكلامي، كيف نصحت شحال من واحد اللي اصلا كانوا قراو عندي واللي ما قراوش عندي واللي سولوني بحال دابا le fait ديال انا كيفاش انا تعلمت l'anglais. هذا هو السؤال المحوري الجوهري. الجوهري. سؤال المليون. السؤال ديال كيفاش انا تعلمت l'anglais. L'anglais تعلمت ليها tout simplement ال bouquinage. bouquinage. ال bouquinage صافي. ال bouquinage هو انك غادي تهز واحد القصة وغتنغمس فيها وغادي تبقى تقراها. Pas forcément انها، علاش انا كنقول قصه؟ حيت شحال من واحد كيظن ان ال bouquinage غادي تمشي وغادي تهز كتاب وغادي تبقى تقراه. في هذه الحالة غادي نقول لك الا جيتي تهز واحد الكتاب ديال ال self development، مصطفى محمود. ماشي اي واحد يقراه. ماشي اي واحد غادي يقراه، وانت اصلا فاش كتقرا هذاك الكتاب تتقراه لواحد الغاية انك تدير واحد ال mise à jour لنفسيتك. Motivé تقراه. Mais c'est pas genre انك تكون motivé تقراه، ولكن نتايا بغيتي تقراه هذاك الشيء باش انت تتعلم انك تكون انسان حسن. يعني المغزى انك تقرا واحد الكتاب ديال ال self development هو انك تنور. والمغزى انك تقرا القران هو انك تعاود تنور، فهمتيني؟ حيت تقرا واحد ال scripture اللي sacrée، divine والى اخره. Donc المغزى ما كتكونش انك غير تشد بها الستون. حيتاش باش تعلم l'anglais خاصك تشد ال son بشنو كتقرا. داكشي علاش انا ديما كنقول خاصك تقرا قصه، وفي اطار القصة راه القصص قصاص. donc كاين عندك science-fiction، عندك ال fantasy، عندك قصة réelle، عندك autobiographie، عندك شي واحد تبغي، فهمتيني؟ كاين اللي عز عليه كورة يقدر يهز كتاب ديال زلاتان ابراهيموفيتش يقرا التاريخ ديالو، يهز كتاب ديال خوسي مورينيو، كارلو انشيلوتي، يقراه زيدان، ميسي، فهمتي؟ كاين اللي عزيز عليه ال physique والى اخره يقدر يهز كتاب كيدوي على ستيفن هوكينغ. اللي عزيز عليه الدين يهز كتاب كيدوي على السيرة النبويه. علاش؟ حيتاش منين غادي تلقى واحد ال contenu اللي هو غادي يجرك في الروايه، في ال narration ديال القصه، فهنايا في هاد اللعيبة هادي كتولي كتعلم نتايا الاساليب ديال الحوار. حيتاش القصة كيفاش كتبدا développa؟ كتبدا développa على اساس انني انايا خصني نكمل لك الهضره، كنبدا لك بمقدمه، عرض، خاتمه، وكنبقى شادك وكنبقى نتسركل فيك في الازقه ديال الفكرة اللي باغي نوصل لك، ولكن كنبقى نعطيها لك بعبارات linguistiques. donc فاش انت كتبقى تقرا وكتبغي تفهم، فاش كتبقى تشدك القصة تما فين كتبقى تقطر لك l'anglais ولا كتقطر لك اي لغة ديالك وكتبدا تدخل لك. انت شنو اول قصة قريتيها؟ هاري بوتر. هاري بوتر فيها بزاف الاجزاء، فيها سبعة الاجزاء. ما تتحسش براسك بانك باش تجي تقرا شي حاجة، ما خاصة في الاول تيكونش عندك ذاك ال niveau بانك تقرا، ولا تتبقى مقاتل مع القصة تتكملها رغم الاخطاء ديالك. وإلا جيت نقول لك انا علاش قريت هاري بوتر غيهرب، ماشي غيهرب لك ولكن غيجيك bizarre. donc انا علاش قريت هاري بوتر؟ حيتاش واحد الوقت ال entertainment كانت صعيبة وكانت غالية وما كانتش متاحة لواحد الصبي، باش حيتاش كانت عندنا تلفازه وحده في الدار اللي كنت كنسكن فيها، وهذيك التلفازه ما كانش عندك الحق انت تتفرج فيها ولا انت تاخذ priorité على اساس انك تتفرج فيها، وخص يديروا فيها الاخبار ولا خص يديروا فيها شي حاجة. donc انت يا ايها الطفل، يا ايها الصبي، خاصك تلقى ال entertainment راسك. وفي هذه الحالة ال entertainment كتجي وحده من جوج الحوايج، يا غادي تهز كتاب وتبقى تخربق فيه، يا غتهز كتاب وتقرا فيه، او غتهز طورنوفيس وتبقى تخور في شي حيط. Donc في هذه الحالة شنو درنا؟ كهزينا كتاب وبقينا كنقراو. ولاني فاش هزينا داك الكتاب وبقيت كنقرا، ما نكذبش عليك انا كنت كنشد، كنت فاش اول مرة غادي نحل الكتاب وكنت كنقرا فيه، راه الا كنت باقي كنتذكر راه اكثر من 30 دقيقة وانا كنقرا في صفحة واحده، ماشي في ورقة recto verso، لا على صفحة واحده، اكثر من 30 دقيقة وانا مبلوكي باقي مقاتل معاها، واخا مقاتل معاها ما فاهم فيها والو. ولاني انا شنو باش بديت كنتريني؟ بديت كنتريني خليني غير نتجاوز. وبقيت مطايف معاها وتنقرا هذيك الصفحة وكندوز معاها نص ساعة وما تنقشبل فيها حتى شي لعيبة، ونعاود الصفحة الاخرى والصفحة الاخرى والصفحة الاخرى حتى كمل الكتاب الاولاني. وفاش كمل الكتاب الاولاني كنت كنتسنى انني نقرا الكتاب الثاني، ولكن الكتاب الثاني كان كيقرا فيه ولد خالتي، والكتاب الثالث كانت كتقرا فيه بنت خالتي. Du coup ما كانش عندي priorité انني نقرا الكتب الاخرين. ce qui fait اشنو درت من مورا ما ساليت الكتاب الاولاني؟ خديتيه من هنا. لا، عاودت قريت الكتاب الاولاني. ونهار على نهار على نهار على نهار ما عرفتش فين طرا داك spark وبديت كنفهم l'anglais. بلا ما تحس. بلا ما نحس. ومن مورا ما فهمت l'anglais تما فين اكتشفت باللي ان اكثر حاجة entertaining هي تقرا قصة ماشي تتفرج في فيلم، حيتاش فعلا كتنغمس في شنو طاري. ومن موراها اش غنقول لك انايا، راه من لا شيء في l'anglais حتى ال fluent في l'anglais في ظرف 4 شهور حتى 6 شهور. يا راه بنادم كيظن انها خصك سنين ومنين باش تعلم لغة. Non، ما خصكش سنين فحال هكاك 3 شهور 4 شهور. المدة ديال شحال في النهار كنتي تتبوكيني؟ والمدة ديال شحال؟ المدة كنت كنبوكيني 4 5 السوايع حتى تيبغي يديني النعاس. Donc انت ماشي كنتي motivé، انت كنتي vraiment مغزف باغي تشد داك لا، انا ما كنتش باغي نتعلم لغة، انا كنت باغي عن نت entertaina. Bizarre صح. انا كنت باغي ندوز الوقت. حاجة زوينة الواحد يدوز وقت في شي حاجة مفيده، ماشي شي حاجة تضرو. دابا راه هنا علاش انا كنت كنقول لك اولا وقبل كل شيء خصك تقرا histoire، حيت ملي كتقرا histoire كتولي انت كتدخل في ال entertainment بحال كتفرج في série. ثانيا علاش انا كنقول لك اولا وقبل كل شيء قلب على شي حاجة اللي كتعجبك. واش كتعجبك كوره، ولا واش كيعجبك sci-fi، ولا واش كيعجبك ال physique، ولا كيعجبك ال science، ولا كيعجبك الجيولوجي، ولا كيعجبك politique، ولا كيعجبك ممثل. قلب على شنو الطبخ، قلب على شنو تيعجبك. ما تقولش لي انا ما بغيتكش انت تكون كتشوف ولا انت وتقول لي انت باش تعلمتي l'anglais، ونقول لك انا تعلمتها بهاري بوتر وانت لا علاقة لك وتمشي تقرا بهاري بوتر، وتمشي تهزو وتقول سير قرا داكشي اللي بغيتي. الا قريت هاري بوتر 6 شهور غنشد l'anglais. No، that's not gonna happen، فهمتي؟ ما غتشداش. ولكن الا لقيتي شي حاجة اللي فعلا انت كتولي كدوز في ال chores، كتولي كدوز في شنو خصك دير، فهمتي؟ غتدخل من الخدمه، غتغسل، غتوضا، غتصلي، غطيب، غتاكل. علاش؟ كتولي بالزربه باغي تسالي داكشي غير باش تمشي تريح وتشد الكتاب. تتولي متعه. الا وصلتي لهاد ال niveau نعطيك maximum 6 شهور تولي كطير في l'anglais. صعيب توصل لهاد ال niveau. دابا انت انا بان لي بحال وصلتي ليه غير par hasard، حيت ما يمكنش، ياك؟ حيت سبحان الله، انا ما عمرني درتها في دماغي على اساس انني انا بغيت نتعلم l'anglais. شي حاجة ملي تديرها في دماغك، سبحان الله، تتكون motivé ليها واحد، تتمشي ديرها واحد اليومين 3 ايام، واني تيكون غير motivation دغيا تيموت، تتولي مضطر خاصك هذيك ال motivation كل مرة خاصك تشعلها تشعلها باش تمشي. وهنا فيك القاها صعيبه. حيت كاين واحد كيمل. داكشي علاش خاصك تلقى شنو بغيتي انت دير. يقدر يكون كيعجبوك الطوموبيلات وتبغي غير تقرا قصة ديال شوماخر، ولا يكونوا كيعجبوك ال maths وتبغي تقرا القصة ديال خونا، ماشي دوك اللي خرجوا النيتروات، الونسو. شي هيت فحال هكا شي. يعني انت تتنصح بان الواحد يمشي يقرا في داكشي اللي تيبغي. شوف، الا ما بوكينيتيش ما عمرك غتشد l'anglais، انا قلت. Donc داكشي ال grammaire وداكشي؟ لا، ما عندك ما دير بداكشي. عرفتي داكشي ديال ال grammaire وديال ال vocabulaire باش انك تشد به l'anglais، انا غنشرحه لك دابا وغيجيك ساهل. عرفتي الا مشيتي تقرا l'anglais بال grammaire وبال vocabulaire وتقراها ب le champ lexique ديالها وتخربيق، فحال الا ناض شي واحد هنا ميريكاني زعر بيض ومشى للكليه وقرا اللغة العربيه، وغادي تهزو وغديه وغتحطو في حي تقدم ولا غتحطو في المعارف ولا في درب غلف وغتقول ليه دوي مع بنادم. Exactly فحال هكا، وبنادم ما غيفهموش، هو ما غيفهمش. بنادم بنادم ما يفهموش اذا حيتاش اللغة كتكون من بزاف الحوايج. اولا كتكون فيها body language، le fait ديال انني كندير لك فحال هكا ولا كندير لك فحال هكا، راه كنبقى غادي وكنديفلوبي. شي الدري الصغير ال bébé كيفاش يتعلم اللغه؟ بال practice. Yeah، كتبقى تعاود. تبقى تعاود بابا، ماما، تتبدا ب des mots صغار شويه، تتلقى تيكون جمل شويه، علاش تبغي ال practice. دابا انت كاين، دابا انا عطيتك المثال الدري الصغير، انت درتيها في ال bouquinage. ال bouquinage. تقرا بزاف. كنت كنقرا بزاف. Voilà، هذه حاجة زوينه، هذه نصيحة زوينه. عاوتاني من الحوايج اللي انايا كنت كان ما عرفتش، كل واحد وكيفاش كيدوز. كاين اللي تتموتيفي هذه القضيه. انا عندي واحد الصديق ديالي تعلم l'anglais من اجل الدريات. ممكن. باش يهضر مع الدريات، بغى يصوفي راسو. حتى انا كنعرف دراري فحال هكا. مزيانه هذه. انا منين قال لي فرحت، تنقول ليه OK سير. عطي. كمل. سير هضر مع هذه، هضر حتى تشد شي، تقدر تصوفي راسك، تجيب شي وحده تجي عندك. لا، ساهله ساهل شي هذه القضيه. الدراري، والله الا تنقولها لكم، تهلا في راسك، تهلا في ذاتك، كون sportif مع راسك، تعلم لك شي لغه، هضر معاها، حيد عليا داك بوزبال ودوك تيقراو معاك ما عندهم باش ينفعوك. هو شوف، شي تا بوزبال ما عندكش مشكل انك تكون معاه. هو بوزبال امتى كيبدا ياثر عليك؟ بوزبال كيبدا ياثر عليك نهار انك انت كتبغي تفيد راسك، وبوزبال كيبقى شادك تيقول لك هذيك اللعيبة اللي مشيتي درتيها حيتاش تيكون تاثير، تيكون تاثير. ولكن هو علاش كيدير لك فحال هكاك؟ Tout simplement ساهله، حيت هو ما عندوش الجهد باش انه يخطوي معاك في هذيك البلاصه. Voilà، المحيط تيلعب دور. المحيط تيلعب دور. و tant que غيبقى الواحد عبد على تاثير تقبله في المجتمع اللي تيسكن فيه ولا تنتمي ليه، فما عمر الواحد غادي يقدر يمشي في المشوار اللي هو بغى يوصل ليه. على حسب المشوار شنو بغا يدير هاد السيد. اي حاجة بغيتي. انا دابا علاش طرحت عليك السؤال؟ انا طرحت عليك السؤال تنهضر زعما مع خوتنا اللي في المغرب وبغى يصوفي راسو، ما عندوش بحالي. انا كانت حياتي في المغرب عبارة على كول ونعس وشرب، كول ونعس وشرب، وما كانت حياتي ما عارف ما عمري تخيلت راسي بانني يكون عندي مستقبل زوين. ولا احنا مؤمنين بالله سبحانه وتعالى، واني ما تتعرفش راه شحال من واحد تيعاني من هذه القضية، ما تتعرفش فين غادي، ما تتعرفش فين غادي. سبحان الله حتى ربي يسر في هذه القرعة الامريكية اللي هي تنعتبرها شي حاجة ديال الله سبحانه وتعالى، ملي تيبغي شي واحد تيبغي يحيدو من تمايا تيعطي هذه الحاجة اللي gratuit. رزقك كتاب هنا، رزقك كتاب. اش نقول انا الدراري اللي ما عندهمش باش يتقاتل، يكون يتهلا في صحته، يكون صحيح، يمشي يصلي، يتبع الدين ديالو، يتعلم لغة، يهضر مع الدريات هادي، يصوفي راسو، يجي لهنا حيد من تمايا باي وجه كان. كنت يا خويا تتقرا تتيري زوين، عايش حياتك تمايا، عندك ورد زوين، والديك عندهم فلوس، ما عندك ما تجي دير هنا اخويا، بقى تما. كاينين حتى ناس، كاينين ناس في المغرب مصوفين بخير. هو شوف، هو الفكرة ديال الهجرة، الواحد ما عمرو تيهاجر غير على قبل الفلوس، حيت دابا شحال من واحد، حتى انا براسي كنبقى نتلقى لهاد اللعيبة بزاف عديد ديال المرات، كلشي تيقول لي زعما انت فاش كنتي في المغرب كنتي بخير الحمد لله، علاش ناض تيخرج شي؟ هي الفكرة ديال الهجرة ما كتكونش، هي ضروري انت كتهاجر على قبل واحد الحاجة de plus، ما عمرك كتهاجر على قبل واحد الحاجة de moins، حيت كيقول لك المش ما كيهربش من دار العرس. bien sûr. فهمتي؟ هادي رقم واحد، باش حتى واحد، باش حيتاش بنادم ملي كيسمعني اني كنوض كنخالف الفكرة ديال خصك تصوفي، كنقول لهم لا، راه الهجرة ماشي غير باش تصوفي ماديا، تيولي يقول لك حكا، فهمتيني؟ كيبدا بنادم ينعت. دابا انت تتسيبلي واحد le genre ديال الناس بوحدي، انا تنسيبلي اللي ما عندوش اللي ما عندوش. انا شوف، انا اللي مسكين عايش، راه دابا ما تنساش واحد الحاجة، راه المغرب راه la majorité ديالو فقيرة، كاين بنادم عايش اصاحبي، لا ماشي كاين، ماشي استثنائي، la majorité ديال المغاربة فقراء. كاين اللي ما عندوش، كاين اللي ما عندوش، شوف la majorité ديال المغاربة فقراء، بغا بنادم يتقبلها ما بغاش يتقبلها. كاين اللي مو تتخرج تخدم في الديور باش تجيب ليه هو ما ياكل، وهو يا مقاتل مسكين باش ياخذ كارو في الصباح. علاش اخويا ما تمشيش تحاول تصوفي راسك باي طريقه كانت، ماشي باي طريقه كانت تمشي تبيع شي حاجة خايبة ولا لا، الله في راسك اخويا، صلي صلاتك كيف قلت لك، تتعلم لك شي لغة، تعلم لك شي حرفه زوينة، صوفي بها. شوف اي طريقه غير تكون حلال صوفي بها. هادشي تنصح انا. كاين واحد السؤال واحد اخر تيسولني بنادم بزاف، تقول لي شنو هي احسن هذه بالمقارنة بالناس اللي تيكونوا قرابين يجيو هنايا، تيسولوا على احسن ولاية يقدر الواحد يعيش فيها، بحكم انت كنتي في نيويورك وكنتي نورث كارولاينا، شنو تقدر تقول على احسن ولاية تجي ليها الامريكان تبدا فيها؟ شوف احسن ولاية تبدا فيها، عاوتاني الجواب ديالي ليك غادي يكون ما غتبغيهش، حيت اللي كيسول هذا السؤال كيبغيك تعطيه شنو خصو هو يدير. وهنايا ما غاديش نقول لك شنو خاصك دير. انا كون وجودي ولا كون l'expérience ديالي كاستاذ، انا حدي غادي نحط لك المعادلة كاملة ونقول لك لدى محكمتكم الموسعه ولا whatever الموقره واسع النظر. انت كتسكن اصلا في المغرب، شنو هي احسن بلاد تمشي لها؟ علاش اختاريتي تجي للميريكان؟ راه كاينين بلدان اخرين تقدر تمشي ليهم. donc انت ملي كتسيب لي الميريكان علاش غتسيب ليها؟ حيت الميريكان هي الدولة اللي فيها الفلوس، بلا ما نبقاو نغطيو السما بغربال. الدول كاملين الدولة اللي فيها الفلوس، اصحاب اوروبا اللي يدبروا راسهم، اللي بغى يتقلق يتقلق. انا كنقولها بيضة بيضة كحلة كحلة. راه ديك المرة داك الدري سفيان دار واحد الفيديو، خرج دوا فيه على الناس ديال اوروبا، قال لهم حقا اوروبا كتحس براسك ما فوق. shout out سفيان جدي كيدير واحد الفيديو، انا عجبني ضحكت، ولكن شي ناس تقرصوا. قال لهم حشومه انكم يا ايها الناس اللي كتسكن في اوروبا، حشومه تقولوا انكم نتوما متغربين. قال لهم comment ça se fait انك انت كتعيش في الغربة، من اي restaurant كتدخل لها كتلقى فيها مرقاز. شنو هي مرقاز؟ هو ال saucisse. وراه عنده الصح، فهمتي؟ الى فين ما مشيتي لقيتي الحريره والبصاره، عن ايتها غربه تتكلم؟ ولكن حنا ما جايينش نقولوا حكا راه اوروبا ما فيهاش الغربه، لا، هي الغربة شنو هي؟ هو راه الواحد كيقدر يسكن في المغرب ويكون متغرب. متغرب. الغربة هي كون وجودك بعيد على البيت. البيت الذي ترعرعت وتنشأتي فيه. وبطبيعة الحال راه كاينين الناس اللي كيعيشوا في وسط دارهم مع والديهم ومتغربين، حيتاش كتلقاه داخل فيه الاكتئاب. الله يحسن العوان. فهمتي؟ Donc منين غتخرج انت من المغرب؟ علاش سيبليتي واحد القنت؟ عاد باش منين غادي نشوفوك علاش انت سيبليتي ذاك القنت، اللي نفترض انك جيتي انت للامريكان، شنو هو القنت اللي غادي تسيبليه؟ ياك في اطار ال cible انك انت جاي للامريكان، ما تقولش لي شنو هي احسن ولايه. قبل ما تقول لي انا شنو هي احسن ولايه، انا خصني ندير واحد الدراسة عليك انت شكون. انت انسان في العشرينات او الثلاثينات، انت واحد الانسان واش باغي تجمع العاقه، ولا واحد الانسان اللي باغي يعيش في اللحظه؟ واش واحد الانسان اللي باغي يخدم 50 سيمانه في العام بالجهد ويريح جوج سيمانات ويرتاح فيهم، ولا واحد الانسان اللي باغي يخدم 5 ايام ويرتاح يومين، يخدم 5 ايام ويرتاح يومين؟ واش انت واحد الانسان اللي، حيتاش كاينين هاد الناس، واش انت واحد الانسان اللي كيساكريفي الراحة ديالو وكيعيش الكعز في البلاد هنا باش يبقى يجمع ما قدر ممكن يدير الفلوس باش نهار يهبط المغرب يهبط ويتصور على بنادم؟ ولا واش انت واحد الانسان اللي you don't care، انت كتعيش اللحظة هنا ونهار كتمشي للمغرب بالعكس عاد باش تقدر تستر خبزتك، ولكن هنا راك طالقها. Donc اولا وقبل كل شيء، اش من نوع ديال الانسان انت؟ شنو هي النوع ديال الخدمة اللي باغي تخدمها؟ واش انت كتلوح اهمية للفلوس ولا كتلوح الاهمية لل quality of life؟ هذه رقم واحد. رقم جوج، واش انت واحد الانسان عرفتي راسك شكون انت ولا باقي ما عرفتيش راسك شكون انت؟ حيتاش الا كنتي انت عارف راسك شكون، نقدر نقول لك سير لواحد الولاية اللي فيها اتساع، فيها الراحة النفسيه، حيتاش هنا انت غادي تقدر تكون غيكون l'impact ديال ال environment اللي غيكون عندك غيزيد يجعلك تكتشف حوايج اخرين في راسك. Par contre الا انت ما كنتيش كتعرف راسك شكون ومشيتي تلحيتي ليا في شي مدينة بحال نيويورك، نيويورك غتسرطك، غتبلعك، غتولي غتزيد توضرك على انت شكون اصلا كيدير. بحال كتقول لي شي واحد عنده 18 عام تلح البلية، كتلح البلية كتزيد توضر. Ce qui fait منين بنادم كتشد فيه البلية من 18 عام وكتضرب معاه البلية واحد 15 عام ولا 20 عام ديال المعشره، هو النهار كيجي كيحيد ديك البلية راه هذا باش غيولي يكتشف راسو اللي ما عطاش راسو الفرصة انه يكتشف راسو فاش كانت عنده 18 عام. Donc منين كنقول لك انت خصك تعرف راسك شكون، تعرف راسك مبدئيا، اخلاقيا، لغويا، عائليا، شنو بغيتي نتايا من هذه الحياه؟ واش بغيتي تتزوج؟ واش بغيتي تعيش؟ واش باغي تسافر؟ واش فهمتيني؟ بحال الا كنتي باغي تتزوج ما نصحكش تمشي لنيويورك. علاش غتمشي لنيويورك تعيش فيها بحال الطوبه؟ زحمة نيويورك بزاف. فهمتي؟ واي واحد، مع كامل احترامي للناس اللي كتعيش في نيويورك، غتمشي لنيويورك كتعيش فيها بحال سرق الزيت، فهمتي؟ ما كاينه واحد الفئة قليله كتعيش في نيويورك يعيشوا بخير، واحد الفئة اللي قليله لدرجة انهم نقدروا نحسبوهم، فهمتيني، quote unquote، على الاصابع. ولكن la majorité ديال بنادم، ما غنقولش لك المغاربه، la majorité ديال بنادم اللي كتعيش في نيويورك بنادم عايش مقهور، بنادم واكل شارب، حنا ما غنقولوش هاد اللعيبه، لا، بنادم كيدور كيتسركل كيسافر، oui، ولكن la qualité de vie، فهمتيني، بنادم كتلقاه محاك زحام، فهمتي، في السكنة ما كيتنفسش، فهمتي، ما عندوش متنفس. Donc شنو بغيتي انت اولا وقبل كل شيء؟ اش من ولاية غتسيب لها؟ نهار كتبدا تعرف راسك شنو بغيتي، واش كتقلب على الاستقرار المادي ولا كتقلب على الاستقرار العائلي ولا كتقلب على الاستقرار الثقافي، فهمتيني؟ بغيتي تعرف ناس بزاف، بغيتي تعاشر، بغيتي دير des connaissances، بغيتي تعرف صحاب جداد، بغيتي تطيح مع دريات، بغيتي تطيحي مع دراري، غتمشي لواحد القنت اللي populaire. بغيتي تخلوه، غتمشي لواحد القنت اللي ماشي populaire، غتبدا تخرج. suburbs. كتقلب على اساس انك انت تبقى شاد ال rythme مع الاقتصاد، l'économie، حيت حتى واحد ما غادي يبغي يطيح من ال game، فهمتيني؟ ضروري الواحد غيبغي يبقى بارك. donc في هذه الحالة انت خاصك تسيبلي ماشي الولايه، ولكن كتولي كتسيبلي les marchés. كتشوف، كدير واحد le pas الى الوراء باش تبان لك ال bigger picture، وكتولي كتفهم ال investment ديال الفلوس فين كتلاح، فهمت؟ بحال كتلعب Monopoly وكتشوف الناس اللي الفوق ديال بصح، كتشوفهم فين، اين بلاصة كيلوحوا فيها العاق، اين بلاصة كينميو فيها. وباش نفهموا هذا الشيء، كتبدا تبان لك l'infrastructure كتبدا تبدل، les autoroutes كيبداو يتبناو، سبيطارات كيبداو يداروا، مطارات كيبداو يداروا، كتشوف foreign money، مصانع فين كتجمعوا foreign money، الفلوس ديال les investissements اللي كيبداو يجيو من برا، يا كيبداو investissement من Japon ولا كتجي investissement من شي قنت اخر. كيولي يبان لك واحد la concentration ديال الفلوس فين غتمشي. OK، الا الفلوس غادا لهيه، انا غنمشي حتى انايا. الفلوس راه غتبقى كتداول تما. وفي طبيعة الحال راه منين كتكون كطيب في الكوزينة راه كتكون غادي بالماكله، غادي تلوحها. بحال دابا الا قررتي شي بصله فوق القطاعه وهزيتيها وبغيتي تلوحها في الطنجره، راه automatiquement غيطيحوا لك جوج ثلاثة البصلات. يعني دابا هذه هي قضية الفلوس. دابا الا الفلوس غيتهزوا من هنا وغيطيحوا في واحد القنش، غيطيحوا شي لعيبات. انا كنتسنى هادوك يطيحوا، حيت ملي كنبداو ندويو بتريليونات ديال الدولارات ولا بليونات ديال الدولارات غيدوزوا لهيه، حنا بغينا هذاك الشيء اللي هذوك التفرتيتات. شنو غيطيح فينا حنا؟ هذا تفكير زوين، ماشي اي واحد غيتفكر هذا التفكير، وين تفكير زوين. وزيدون اش من نوع ديال المناخ بغيتي تسكن فيه؟ واش بغيتي هذه تسكن في مهمة. مناخ صحراوي، مناخ ثلجي، بغيتي مناخ طبيعي خضر، المناخ هاد القضية. بغيتي بحر، بغيتي شجر، بغيتي جبال، فهمتي؟ حيت هادي راه اغلبية مهم. المغاربة اللي تيكونوا جايين هنا تيشوفوا، تيدخل يوتيوب تيقلب، تيشوف المغاربة فين انستالين بزاف، الاغلبية تتلقاه نيويورك، ميشيغان، نيويورك، اورلاندو، نيو جيرسي، اورلاندو. هنا هادو فين هما مجموعين المغاربه. صافي، انت automatiquement تتقول انا خاصني une fois هما صوفاو تمايا، خاص تكون شوية تخرج من الصندوق، العقلية ديالك خاصها تكون سير شوف شي بلايص وحدين اخرين. غير كيف قال حمزه، ما تغامرش، قلب. لا، هو اي خطوة كتخطويها في الحياه. سول. شوف. قلب. حيتاش الطبقة كتنقسم الى قسمين، الانسان كينقسم الى قسمين في هذه الحاله، حيتاش كيدويو معايا ناس اللي ils sont pour الفكر ديالي، وكيدويو معايا الناس اللي كي كونتراديكتيو. لا، حيت شي واحد ملي كتبدا دوي معاه فحال هكا تيولي يقول لك واه نتوما، واه حكا راه كاين الموت، وانتم ما قانعينش. لا، شوف اش شريف، الله سبحانه وتعالى ما عطاني عقل راه الا هو باش نفكر به. والمسلم اللي صحيح مستحب اكثر عند الله على المسلم اللي ضعيف، حيت المسلم اللي صحيح كيقدر يعاون مسلم واحد اخر. انا ما تنقولش لك لا اللي صحيح هو اللي حسن، non، هو حسن. علاش؟ حيتاش كيقدر يعاون الاخر. وامتاش حسن؟ ماشي حيتاش كيقدر يعاون الاخر، حسن حيتاش يقدر والا مشى تتشوزا انه يعاون. par contre غير حيتاش هو صحيح وما عاونش، هنا كيولي كفس من الاخر، فهمتي؟ donc انا ما حد عندي عقل، كي كنقول لكم كيفاش بديت كنديفلوبي الفكره، اي خطوة غادي نخطويها نخطط ليها استراتيجي، شنو غندير من هنا عام، شنو غندير من هنا 5 سنين، كيفاش من هنا لهي غادي ندير. كنت انايا غادي نمشي وغادي نخشي شاشيتي في شاشيت واحد اخر وغادي نشدو انا وياه الطريق، واخا نمشيو اخوه ولا نمشيو commun، ولكن ديما نشوف القضية واش غتسلكني بوحدي ولا لا. ما عمرني نعول على واحد اخر. كنبقى ديما ما عمرني نحط رجلين بجوج فوق درجه واحدة الا كنت باغي نطلع، فهمتيني؟ ولا سبيل المثال ما عمرني ننقز باش نوقف فوق درجه، لا، انا هز رجل نحط على درجه، ما حد الرجل الاخرى باقا واقفة على الدرجه. فهمت. فهمتي؟ باش تي الا طنطن نعاود نرجع لبلاصتي، ماشي نتكركب ونطيح. الواحد ديما يخطط، تخطيط ما فيهش مشكل، فهمتي؟ راه حتى الا قريتي القران وكاين واحد الايه ديال الحج كيقول لك فتزودوا، اللي باغي يمشي للحج فتزودوا، يعني شارجي مع راسك، تكون صحيح، دي معاك الماكله، دي معاك الفلوس، فهمتيني؟ فتزودوا. وعاد باش كيقول لك من موراها فخير الزاد التقوى، يعني ما عمرنا نساو. التقوى في الله، حيت ملي كتكون تقي بالله وكتكون كتامن بالله وحسنتي الظن بربك. ربي تعطيك المخرج، سبحان الله. Of course, of course. تيخليكش واحد. Of course، سيدي ربي ما عمرو يبغي يوحلك، سيدي ربي ديما كيبغي يعطيك محسن، ولكن بعض الخطرات سيدي ربي كيبغي يتيستيك ويشوف واش القلب ديالك غادي يهرب من مورا من الابتلاء اللي كيبتليك به، حيت الصعوبات اللي كنتي كدوز في المغرب ماشي هما الصعوبات اللي كدوز هنا، وهنا صعوبات اكثر من الصعوبات اللي كنتي كدوز في المغرب. مع العلم ان شي واحد غادي يتصنت لك انك كتقول باللي ان الصعوبات اللي كاينين هنا اكثر من المغرب، ما غاديش يبغي يتيقك، حيت هو يلاه كيعرف غير هذوك الصعوبات اللي كاينين لهيه وما كيعرفش الصعوبات اللي كاينين هنا. فالسؤال التالي وهو: ما ندمتيش انك جيتي؟ لا. ما عمرك شي نهار كنتي مريح وقلتي تشداني؟ هذه كانت تطرى ليا باش كنت يلاه جيت، باش يكون الواحد يلاه جا من تيكون مفتقد لعائلته، مفتقد داك الجو، وخرج لداك la zone confort ديالو، تطيح على هاد القضية ديال اشنو جيت انا ندير هنايا. وان يكون على يقين، une fois تدخل لل système، تتعرف شوية في ال système وتدخل تشوف المعيشة وتتانتيغرا في ال système وتتعيش معاه، متيبقاش عندك هاد المشكل هذا. واحد النهار انا ضربت واحد النهاريات، حلمت براسي نعست وحلمت براسي انا في المغرب، ومع داكشي اللي عندي في راسي في المغرب، في وسط الحلم تنقول يا ربي نكون تنحلم، وانا نوض نلقى راسي في امريكا، قلت الحمد لله بعدا، فهمتي؟ حيت مازال ما شو المغرب بلادنا، احسن بلد عندنا، فيه العائلة، فيه الاصدقاء، تما فين كبرنا، تما فين. وان الواحد ماشي تيهضر هكا كرهان في البلاد. فكيف قلت لكم في الاول، واحد تيبغي يشوف راسو، هو تيبغي يكتشف راسو، تيبغي يعيش بكرامه، تيبغي يعيش بكرامه، تيبغي يصيفط لوالديه، يتهلا في والديه، تيبغي يعيش الحياة العاديه، ياخذ طوموبيله، يتزوج، تكون عنده دار، الحياة العاديه، هذه الحياة basic، كلشي تيتمنى بحال هكا. انا في المغرب ما كانش عندي طوموبيل، بالرغم بانني قاري شوية وهادي وكنت خدام، وما كانش عندي استطاعتي ناخذ الطوموبيل، زعما نحط فلوسها كاش، نشري دار كاش من فلوسي. كانت لا، خاص باش تجي هنا تيتفتحوا لك الابواب، تقدر تصيفط شوية للمغرب، تقدر شي واحد لمح. قبيلة راه حمزة قال واحد الكلمة زوينه: المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. المؤمن القوي يقدر يعاون. سبحان الله، حنا في المغرب في كل دار تتلقى واحد، يا واحد في داخل البوليس ولا الجدارميه ولا المخازنيه تيصوفي العائلة كلها، ولا واحد على برا تيصيفط كل شهر للوالدين. والمجتمع المغربي، شوف المغرب عايشين هكا بالتكافل. شوف المغرب، كيقول واحد خالي الله يذكره بخير، المغرب ما فيهش social. المغرب هو اللي كتخرج منه الفكرة ديال خصنا نديرو دارت. علاش حنا اصلا غنديرو دارت؟ حيت الله اعلم تقدر تطيح في شي مشكل. ولكن بحال دابا انا في امريكا، انت محتاج دير دارت واحد، جوج، غتكا على ال système، حيت ال système كينوض تفهم ال système. كيضربك بالضريبه. ولا راه في المغرب بنادم تيخلص هو الضريبه. هنا الحاجة اللي خايبة هنايا هو le fait بانها دولة راسماليه. لا، راه المغرب راس مالي. لا، وين الدولة الراسمالية هنايا الا ما خدمتيش شهر ولا شهرين ولا تتحس بها، تكونوا تابعينك بيلات خصك تخلص. المغرب كاينين بلاد. دابا المشكل، الفرق ما بين المغرب وهنا، المغرب عندك generational wealth، انت كتسكن في دار الوالدين. هنا ما عندكش دار الوالدين. هنا. فهمتي؟ في المغرب شي واخا تخرج وتكري بوحدك وكل شيء وتوصل فين ما بغات توصل، راه في الاخر تقدر تهز ال cartable ديالك وتعاود ترجع في حالاتك لداركم. حاشاكم حاشاكم. فهمتي؟ ومعزز مكرم. هنا طارو الزبر يجيو يقولوا لك خصك تخرج منه، ما يمكنش تريح فيه، غير قانوني. فهمتي؟ انا ما كاينش. هنا عاوتاني خالقين لك الفرص باش تخدم. ايه. كاينه الخدمه، سير بغيتي تضرب تماره وتاخذ فلوس، سير ضرب تماره. انا بغيتي تخدم حتى 60 خدمه. سير خدم سير. وهنايا لا كنتي صحيح وباغي تخدم، باغي الفلوس. لا شوف. عندك. Oui. هاد القضية ما كايناش ما للاسف. L'économie باقا. ما كايناش للاسف تمايا، باقا تمايا، باقا الوجهيات، باقي الواحد وباقي الواحد مسكين، باقا مو تمشي تخدم عليه. انا ترى عندي شي اصدقاء ديالي تما تيعاودوا لي راه لا اله الا الله، والله الا تيبقى فيه الحال. تنقول الشباب يعاني. خاصة الشباب. الشاب ابسط باش تكون باغي تتهضر معاه تقول لك انا ما باغي والو، انا باغي غير ندير عائله، ندير دويره، نتهلا في والديا. هادشي ماشي، هادشي راه بسيطه، ماشي شي حاجه. ما باغيش قصار، ما باغيش الجواري دورو بها، راه شي حاجة عاديه، هذا راه ال basique. ما بقاش هادشي قليل تمايا. انا كيف قلت لك تتلقى واحد معيش عائله. ال social ما كاينش. ال social ما كاينش. المشكل انا من المشاكل اللي تيبانوا لي في المغرب وهو على حسب الفلوس اللي كدور في البلاد، حيت هادي الواحد خصو يفهمها واحد شويه. دابا المغرب فيه فلوس، ولكن ديك الفلوس ما كتبارطاجاش على كلشي. الدمصه دابا بارك 40 مليون واحد مريحه في الطابله كتلعب مع كارطه، ولكن يلاه كتفرق على واحد، يلاه كتفرق على واحد شويه، والشيء الاخر كيقولوا ليه دبر راسك. ما بقاش. فهمتي؟ دابا المشكل وهو اللي كاين في المغرب وهو ان النسمه ديال البنادم اكثر من ال resources اللي كاينين في البلاد. داكشي علاش كنبداو ندويو ب اش كيقولوا ليه ال chômage، ماشي ال chômage ديال ال unemployment، حيت كاين chômage وكاين ال unemployment. ال unemployment هو عدم الشغل في المغرب. ال unemployment rate راه كندويو ب 13% فما فوق من اخر احصائيات اللي دارت مؤخرا. عرفتي شنو هي 13%؟ دابا خصك تفهم بلي ان ال unemployment منين كتجيك، راه ما كنحسبوش 40 مليون 13% ديالها unemployed، no. السن اللي كي dépasser لينا التقاعد ما كنبقاوش ندخلوه معنا في الحساب، والسن اللي قبل ما يضرب سن الشغل ما كندخلوهش معنا في الحساب، والناس اللي لا الله ييسر لهم والله يسر اللي معاقين ولا اللي ما قادرينش يخدموا ما كندخلوهمش في الحساب. ما داخلينش في يعني الحساب. كنوليو نحسبوا غير واحد الناس اللي قادرين يخدموا. هادوك الناس اللي قادرين يخدموا 13% ديالهم ما قادرينش يخدموا، مع العلم ان داك الشيء الاخر كله اللي ما مدخلينوش في الحساب حتى هو ما خدامش. هذا باش كنهزو كنشوفو كنقولوا باللي ان okay شحال المدخول العام ديال المغربي، وكنوليو كنلقاو باللي ان مؤخرا راه طلع، وكنوليو ندويو باللي ان المغربي حاليا يتقاضى المعدل يتقاضى 5000 دولارات في السنه. 5000 دولار للسنه. و iPhone 17 Pro Max كيدير 2 المليون في المغرب. الضريبة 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 اكثر حاجة كتخرج على الفقير. الضريبة ما عمرها كتخرج على الغني، حيتاش الغني قبل ما يتقاضى فلوسو حتى كيسد الحاجيات ديالو كاملين، عاد باش اللي كيشيط ليه كيخلص عليه الضريبة وكيعاود يخشيه في جيبو، واصلا هو ما كيشيط والو، اللي كيشيط كيعاود يهزو كيعاود ي investir ل future، فهمتي؟ ولكن هو راه كيمشي وكيخرج كيتغدى على حساب شركه، وكاري دار على حساب شركه، وعنده طوموبيل على حساب شركه، كلشي على حساب شركه، فهمتي؟ وما تيشيط والو، loop tax. لا، كاين ال loop ما تيشيط والو في الوراق، وكتبقى investment كيبقى يلوح العام الاخر. Par contre اللي ما عندوش اللي ما عندوش عنده يخلص الله. الضريبه. هو الله عنده كل شيء بطبيعة الحال، الحمد لله، ولكن اللي ما عندوش تيبقى يخلص ضريبه. والضريبه انواع، بحال قبيلة كنت كندوي انا وواحد السيده، كنت كنشرح لها هذا المفهوم. هو الضريبة ما كتخلصش غير على الحاجه. خصك تفهم باللي ان رقم واحد منين كتنوض نتايا كتبغي تشري iPhone في المغرب، رقم واحد انت كتخلص على اللي غيجيبو يدخلو للبلاد، خصو هذاك ياكل ال paye ديالو. عاد باش كاين l'intermédiaire، حيت حنا la majorité ديال الايفونات راه كيهبطوهم غير les stewards و les hôtesses من الميريكان. لا ما نبقاو نكذبوا، ال pièces الحوايج في المغرب السيكان اي حاجة راه كيهبطوها les stewards. اللي بغى اللي كياخذ pièce من القريعه ولا درب غلف راه تيهبطوها les stewards و les hôtesses. À part هاد اللعيبة هادي كلشي خاصو ياكل فيها خبيز، ياك؟ لنفرض انك يكون عندك واحد le bien كيدخل عندك للبلاد، تخلص عليه الديوانه، وعاد باش تخلص عليه الضريبه. هذاك حماق خور. وعاد باش فاش كيبدا يت transporta لك بحال قلتي من كازا يمشي لك لبجعد ولا يمشي لك للقلميم ولا يمشي لك لزاكوره، لا كتولي هو اصلا هذاك le produit كيمشي بالفيول، كيمشي ب l'énergie، وهذيك l'énergie هي براسها هي مخلصة عليها ضريبه. والضريبه شكون اللي كيخلصها؟ كيخلصها المستهلك. المستهلك. Donc المستهلك هنا كيولي عنده le bien كيولي غالي بزاف. Donc راه iPhone في المغرب كيدير 2 المليون، ولكن البطاطا راه كدير 3 دراهم الكيلو. ونتحداك انا تشري بطاطا في الميريكان ب 3 دراهم الكيلو. لا ما كايناش بطاطا ب 3، كايناش بطاطا ب 3 دراهم. فهمتي؟ Yes. ما كاينه حتى شي حاجة في الخضرة في الميريكان رخص من المغرب، من غير البنان. صراحة كنا معاه، علاش؟ حيتاش بنان كوستاريكا مع عندنا مع الدوره. ماشي فحال البنان قطع رخيص. l'Atlantique. هنا تقدر تخضر بالبنان. عندنا البنان رخيص على المغرب، à part البنان. متفق. ارخص حاجة بصح هي البنان. شوف، عندك اللحوم ومشتقات اللحوم، يعني الحليب والفرماج وداك الشيء والبنان، هادو هما اللي رخاص مقارنة مع المغرب. لا، وين شي حاجة organique راه عندها الثمن ديالها عاوتاني، بحال دابا لا لا لا. الحليب. ولو. تتلقى هذاك الكالون شحال فيه في la piscine ديال الحليب، la piscine ديال الحليب ب2 دولار. تتلقى كالون قد شحال فيه من لتر هذا؟ 3.75. Voilà، بينما لا جيتي تاخذ غير شي حاجة organique ما غاديش تلقاها بنفس الثمن، غتلقاها بكثر. ولو غتلقاها بكثر. كتبقى ديما رخص من المغرب، حيت المغرب تيبيعوا لك عرفتي داك الحليب المسرطن اللي ما تيخسرش 6 شهور وتيبقى باقي fraîche. ما عرفتي تيبيعوش لك الحليب، داك ال UHT. تيبيعوا لك شي حاجة بيضاء. لا، دابا داك الحليب شي حاجة تيمشي بيضاء. بالزبده داك فيه دابا داك فرماج. الحليب المسرطن، عرفتي؟ تيبيعوه لك بشحال المعرض دابا اخر ثمن، اخر مرة شفتو لقيتو كيدير شي 13 درهم لتر. يشرب الحليب بعدا. كيفاش؟ ساكن الناس راهم تيضربوا غير نيدو الغبرة. لا لا، ويلي، كان اللي درك يحركوه عرفتي في نيدو الرضاعات. تيشد جوج معلقات تيدير عصارة ديال l'avocat. اسيدي الله يحسن العوان. الله يحسن العوان. ها تصدق حتى حنا راه قصينا في هذاك الشيء. المهم الله يسهل، الله يسهل على الجميع. هذه خليتها انت. ختامها. الله يسهل على حكيكه الجميع. باللوز. تبقى غادي اخويا حكيكه باللوز جنب الحيط، ما تضربك الشمس، ما تمرض، ما تبقى بصحيحتك، تمشي عند والديك تجلس معاهم ضاحك ناشط، تمرضي الوالدين، تصلي صلاتك، تهلا في راسك، خليها بوشان بوشان، النصائح ديالو راه مهمه. الرجل الذهبي. تهلا في راسك اخويا وفي صحتك وفي والديك وفي مرضيك. سير تعلم لك شي حاجه، تعلم لك شي حاجه، تعلم حلاق، plombier، اي حاجه. غير ملي تجي دير شي حاجة ديرها عن حب. كي شنو داك المثل اللي كيقول لك الحرفة لما غناتكش تعيشك تاكل الخبز. ضروري. صح. ونزيدكم واحد الحاجة انا كاع. ولا جيتي هنا تغنيك. شتي المستقبل في الخدمة في المغرب هي الحرفه، كذب عليكم كذاب. دابا vu que الشباب كله، الوالدين كيكون عندهم الشباب وكل شيء تنصحوهم، تيقول لهم سير خصك تقرا وكل شيء وكل شيء، كل شيء مشاو قصد الدبلومات. دابا راه في المغرب بنادم عنده ماستر كيدوز interview تيبروبوزيو عليه 3000 4000 درهم في الشهر. شتي علاش؟ علاش؟ حيتاش ال marché saturé، الخدامي قلال، ال marché saturé. هادشي شنو تيعني؟ تيعني ان الموجه اللي غادا تجي من هنا لقدام ما كاينش المعلم. ما كاينش المعلم. ما كاينش المعلم دابا في المغرب. ما كاينش المعلم. ما غاديش تلقى. حيت دابا الايه automatiquement غتبدا تقلب. المعلمين اللي دابا كاينين في المغرب ماشي شي معلمين، ملي تيوصل لشي حاجة قلال. ما بقاتش ديك لا la touche. الفنان قليل. هذيك l'artisanat اللي كانت الفنان قليل. اللي دارت في المسجد الحسن الثاني وداك الشيء، راه من هنا لقدام راه ما نلقاوش اللي يبقى يصايب لنا ديك الفسيفساء الصغيره، يبدا يضرب ديك المطيرقه طا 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 ويصايب ماشي ضروري. لوحة. هو غير هو المبدع ما بقاش، الفنان قليل. خلي الابداع، حنا حرفه، سير اخويا تعلم لك حرفه، تعلمها تحلق. عرفتي الحلاقة انا شحال تيضربوا في ميريكان؟ حتى في المغرب. Voilà، شحال العيد الصغير راه شي À part. حنا كنا تنمشيو تنسينو حنايا 10 الناس على برا والداخل فيه 10 الناس مزاحمين، وراه عافاك اخويا حسن لينا غدا العيد. اودي ساعة سعيده. مرحبا. تشرفنا ب لا لا يخطيك، الشرف لينا. بهاد الوقيته. الشرف لينا، ونتمناو لك مسيره موفقة ان شاء الله. شكرا، ربي يخليك، ورمضان كريم. رمضان عواشركم مبروكه. كريم علينا الجميع ان شاء الله. والى اللقاء الى بودكاست واحد اخر ولا ساعة واحدة اخرى. حنا بطبيعة الحال هذا الفيديو ما درناش، الفكرة ديالو طاحت. هذه غير دردشة كنا. قلنا غادي اش نديرو غادي حنا ديما كنريحو، ديما كنبقاو جالسين وكندويو في حال كنبقاو شادين وكنبقاو نجونغليو بالافكار وكنجونغليو بالهضره. قلنا هادشي غنديرو. بارطاجيو معاكم. اجي نشربوا معاكم قهوه. اجي مرحبا بكم، شربوا معنا قهوه. دابا شربنا قهوة ديال هذيك ديال مور التراويح، بنادم جاي من الجامع وانت جالس تشرب قهوه.